عدد من المباريات وأيضا دورة أخرى وبطولة أخرى، دورة نادي الوحدة الإماراتي هنا في الإمارات، واللي تحصل على المركز الرابع. لكن اليوم الزمالك أمام الأهلي عينه عن اللقب وعينه عن المركز الأول وخطف اللقب الأول في الجمال. شوف الدعم الحاضر هنا من جانب الأوفياء. عرضية جميلة بالراس، تحضر تصويب، الله! الضربة الأولى، التهديد الأول الأهلاوي، التهديد الأول أمام عواد. لكن اللقطة الماضية من من أتت في التصويبة الماضية بشكل جميل، تحضرت بشكل رائع، وبعد ذلك التصويبة كانت من الأسمري. لكن عواد لصالح الزمالك، لصالح الزمالك، ممكن أن يحضر معها شيء، لكن اللقطة تبعد، ما زالت مستمرة، ما زالت خطيرة، التسديدة حاضرة، الله! واحدة بوحدة الرد يأتي عن طريق دونجا. في اللقطة الماضية دونجا جرب، دونجا شاط، لكن الكرة اعتدلت الخشبات الثلاث. يا لها من لقطة، يا لها من فرصة، يا لها من محاولة من جانب دونجا، لكن الكرة اعتلت من إشارة الكابتنية مع الفريق الأهلاوي. كرة الآن عرضية جميلة، عدت، مرت يا فيرمينيو، مرت وعدت من أمام البرازيلي، لكن ما زالت خطورتها قائمة. المجحد بعرضية مرة أخرى، اليوسكي بالراس، يحضر إلى فيرمينيو بالراس، الكرة تتكمل وتنحط. هجومية جميلة عندما ينتشر ويتحرك الزمالك كما هو شيكا عدى، شيكا مار، شيكا في المرمى، هدف أول. مزيكا يا شيكا، مزيكا يا شيكا، شيكا بالا يسجل هدف. خبر عاجل، شيكا بمزيكا كبيرة عدى وضعها، الله! الفهد الأسمر صعب انك تراقبه، كيف هرب بخبرة كبيرة، وقف على كورته، وبعد ذلك ركنها، وبعد ذلك وضعها. اعلن عن تقدم الزمالك عن روشن. نذكر الخيارات اللي بدأ من خلالها كلا المدربين ماتياس. اللقطة الآن لصالح الزمالك في مطلع الشوط الثاني، تبدو خطيرة في معها جول ثاني، الله! هدف ثاني لصالح الزمالك بخطأ دفاعي. هذه الاحتفالية، لكن شوف الخطأ اللي كان حاضر في اللقطة الماضية من لاعب رقم 3، يبدو إيبانيز هو من شارك. اللاعب رقم 3 في أول لقطة، القائد في أول اختبار، يقع في المحظور وفي الخطأ، وبالتالي لم يتعامل معها أيضا عبد الله عبده بشكل السليم. أوباما الكرة فيها تصويب، الله! احتفالية أخرى لصالح الزمالك بالهدف الثالث لصالح فريق الزمالك. هذه الانطلاقة، شوف بعد ذلك ياسر اللي أودعها في الشباك، اللي كان وحيد وغير مراقب أمام أكثر من لاعب أهلاوي في تمركز غير جيد. يا إيبانيز بعض من التفاصيل سيقف عليها ماتياس، ولكن هنا الهدف الذي يأتي لصالح فريق الزمالك، الهدف لتنتهي الأمور تماما لصالح